هذا الموضوع له ارتباط من طبيعة الدول التي هي مشتركة. هناك دول طبعا لا تقيم علاقات مع إسرائيل رسمية، ولكن هناك دول طبعت حديثا، هناك دول لها علاقات حديثا، وهناك دول لا عداء لها مع إسرائيل. هذا هو البعد في الموضوع. هذا يأخذ طابع سياسي المرتبط أنا بتقديري بالتطبيع عبر المناورات العسكرية. صحيح. بالتطبيع من خلال كخطوة لاحقة، من خلال التنسيق العسكري، على أساس أن يقال لهذه الدول أن هناك نظاما أمنيا عسكريا يجب أن تنخرطوا به، لأن هذا الموضوع يؤثر على أمنكم الاستراتيجي والقومي. لذلك يعني يذهب في هذا الاتجاه. اليوم عندما نتحدث عن حيثيات هذه المناورة الكبرى التي أطلقتها الولايات المتحدة وبمشاركة إسرائيلية إلى جانب 60 دولة ومنظمة وأكثر من 50 سفينة، هي في حقيقة الأمر جاءت في إطار سياقات سواء على مستوى الضربات اليمنية وما مثلته من تهديد مباشر للكيان الصهيوني في ضرب العمق الإماراتي، والقراءات الإسرائيلية التي تناولت هذا الحدث بشكل كبير جدا، على اعتبار أن هذه الضربات سواء على مستوى المسافة أو على مستوى القدرة والتنسيق والتنفيذ وعلى مستوى من يقف أيضا كان خلف التصعيد إلى جانب الإماراتي، كانت رسائل واضحة استشعرها الكيان الصهيوني بشكل كبير، وكان هناك تحرك. وفقا لهذه الحيثيات كان هناك اليوم تنسيق من خلال هذه المناورة الكبرى ما بين الكيان الصهيوني وحلفاء الولايات المتحدة. الضيف الكريم يعني أصاب في موضوع القدرات اليمنية والتصويب الغربي والإسرائيلي على القدرات اليمنية، والتي أثرت بشكل كامل على الاستراتيجية التي كان يراد منها مسك المنطقة الأساسية التي هي جنوب اليمن وغرب اليمن وهذه الساحلية. هذه النقطة المهمة. طبعا في موضوع الأمن الإقليمي أو الأمن الاستراتيجي أو الموضوع البعد العسكري لهذه المناورة وتعميق التنسيق، هذه عبارات يعني أستاذ الكريم، هذه عبارات يعني دائما يطلقها الأمريكيون.